إن الحمد لله نحمده تعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، نتحدث في هذه الحلقة بمشيئة الله تعالى عن شهر رمضان، وسوف نتحدث عن فرض الصوم على المسلمين جميعا وفضائل هذا الشهر الكريم. فإذا أردتم أن تتعرفوا على هذه الأمور ومتى فرض الصوم على المسلمين وما هي فضائل صوم رمضان المعظم، تابعونا في هذه الحلقة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. كل عام وحضراتكم جميعا بخير بمناسبة حلول شهر رمضان المعظم، عاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. فقد اقتضت حكمة الله تعالى أن جعل للناس في أيام دهره نفحات. في هذه الأيام يضاعف الله عز وجل فيها الحسنات ويتجاوز فيها عن السيئات، فهي مواسم للطاعة. ومن هذه المواسم شهر رمضان المعظم. وشهر رمضان هو سيد الشهور، وأيامه أفضل الأيام، ولياليه أفضل الليالي. وقد فرض الله عز وجل صوم شهر رمضان على المسلمين في السنة الثانية من الهجرة. فرض الله صوم شهر رمضان على المسلمين في السنة الثانية من الهجرة في شهر شعبان. وقد صام النبي صلى الله عليه وسلم 9 سنين. يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وفي هذه الأيام أيام نفحات، ينبغي أن نتعرض لنفحات ربنا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله في أيام دهره نفحات فتعرضوا لنفحات ربكم، فمن أصابته نفحة لا يشقى بعدها أبدا. وصوم رمضان فرض على المسلمين، وقد فرض الله عز وجل على الأمم السابقة الصيام أيضا. وصيام هذا الشهر فريضة على كل مسلم، وهو أحد أركان الإسلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. فهو واحد من الأركان التي بني عليه الإسلام. وقد نسب الله عز وجل صوم شهر رمضان لنفسه في الحديث، حين قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي الذي يرويه عن ربه: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وفي حديث آخر يقول: كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وللصائم فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. يطرق طعامه وشهوته، لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. يقول العلماء: لقد شرف الله عز وجل الصوم بأن نسبه لنفسه، وكفى بالصوم شرفا، وكفى بهذه العبادة شرفا أن ينسبها الله عز وجل لنفسه. يقول العلماء: لعل السبب في ذلك لأن كل العبادات لله عز وجل، والله عز وجل هو الذي يجازي عليها. والسؤال هنا: لماذا أضاف الله عز وجل الصيام لنفسه بقوله الصوم لي؟ وآراء العلماء في هذا على 3 أقوال. إذ يقولون أن الصوم هو عمل خالص لله عز وجل لا يشوبه رياء،
فقد يخلو المرء بنفسه في مكان يستطيع أن يأكل فيه ما حرم الله عز وجل عليه بالصيام، فلا يفعل هذا ابتغاء للثواب من الله عز وجل وخوفا من عقابه. ويقولون أيضا معنى الصوم لي وأنا أجزي به أنه أفضل العبادات عند الله، فهو العبادة المفضلة عند الله عز وجل، فلا تعدله عبادة وليس مثله عبادة، كما جاء في الحديث عن أبي أمامة الباهلي حين سأل النبي صلى الله عليه وسلم: دلني على عمل يدخلني الجنة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: عليك بالصوم فإنه ليس مثله عبادة. وقالوا أيضا أنه لم يعبد بالصوم إلا الله عز وجل، لم يعبد بالصوم إلا الله عز وجل، فالعبادات الأخرى قد عبد بها غير الله مثل الصلاة وتقديم القربات والحج أيضا والطواف، قد عبد بهذه العبادات غير الله عز وجل، إلا الصوم فإنه لم يعبد به غير الله عز وجل. وهذه اجتهادات للعلماء في هذا الأمر. ومن فضائل الصوم أنه يشفع للعبد يوم القيامة، فيأتي الصوم ويقول: يا ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار، ثم يأتي القرآن ويقول: يا ربي منعته النوم بالليل، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: فيشفعان، أي فيشفع له الصيام يشفع له والقرآن يشفع للعبد، وهذه فضيلة للصوم. ومن فضائل الصوم أن الله عز وجل يغفر للعبد المؤمن ذنوبه به. يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. فالصوم هو واحد من العبادات التي يغفر الله للعبد بها ذنوبه يوم القيامة. نعم، هذا هو ما ورد في كتاب الله عز وجل يؤكد على أن العبد يغفر الله له ذنوبه ويحط عنه السيئات يوم القيامة. وشهر رمضان من الشهور العظيمة التي تفتح فيها أبواب السماء وتغلق فيها أبواب الجحيم وتغل فيها الشياطين وتتزين الجنة للقاء المؤمنين، وجميع المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها يتشوفون ويتطلعون إلى صيام هذا الشهر الكريم، ومن أدعيتهم: اللهم بلغنا رمضان. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يستطيعون ويوفقون إلى صيام شهر رمضان وقيام ليله. وقد ساوى الله عز وجل في الفضل والثواب بين الحج وبين صوم رمضان، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث عن الحج: من حج فلم يرفث ولم يفسق عاد كهيئته يوم ولدته أمه. وقال عن الصوم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. بل قال عن ليلة القدر أيضا: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ولو نظرنا هنا إلى حديث الحج والحديث عن الصوم نجد أن الله عز وجل قد ساوى بينهما في الأجر، فعاد كهيئته يوم ولدته أمه تعدل غفر له ما تقدم من ذنبه. وهذا من الفضائل التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم للصوم. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا إلى صيام شهر رمضان وإلى قيام ليله، وأن نحتسب ذلك عند الله عز وجل، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. جزاكم الله خيرا وشكرا لحسن استماعكم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.